السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة حديقة في البلكونة. معاكم أحمد أبو النجا. هنتكلم النهاردة عن نبات قطر الندى، وفي اسم تاني ليه حي علم. نبات مميز جدا، وزي ما حضرتك شايف منظره في البلكونة بيكون حكاية. وهو نبات زاحف، يعني بيمشي ما بيقولش لأ. والنبات ده من النباتات العصرية، سهلة جدا في الإكسار والتكاثر. كمل معايا الفيديو. وطبعا زي ما شفنا منظره كان من بره، يعني من على الشارع كان منظره رهيب وجميل، بس للأسف الحلو ما بيكملش. الجيران بدأت تشتكي ان الزرع بدأ يتساقط على الدور اللي تحتيه، وبدأ يضايقهم، مع ان الموضوع انا شايفه ما بيضايقش، بالعكس بيدي منظر جميل للمكان وللعمارة وللشكل وللبلكونة وكل حاجة. وبالعكس نازل عندهم وشكله حلو. بالنسبة للزهور بتاعته، هي عبارة عن زهور نجمية. طبعا عيبها الوحيد ان هي ليس لها رائحة تماما، وهي مش للقطف. يعني الورد ده او الزهور بتاعته دي مش بتتقطف، يعني مش ما ينفعش تحتفظ بيها، مش زي الورد البلدي والكلام ده. وبرغم كل مميزاته برضو الورد بتاعه مفهوش رائحة، مفهوش ريحة، مفهوش اي مميزات غير ان هو شكله ظريف مع وسط الخضرة اللي طالعة، ولونه الاخضر شكله بيبقى ظريف، ولونه بيبقى مميز في وسط الخضار بتاع النبات نفسه. فطبعا انا قررت ان انا اخد الاسس ديت وابتدي ان انا اعمل لها عملية تقليم. وبرضه ده الوقت المناسب لعملية التقليم. تقريبا النبات قطر الندى بقاله داخل في حوالي سنة وشوية، ما جيتش جنبه خالص، وسبته ينطلق وما وقفتوش وياخد راحته خالص، لحد ما الناس بدأت تشتكي والجيران بدأت تشتكي. فطبعا خدت قصيص هم تقريبا حوالي 5 أسس، وقررت ان انا اقلم واعمل عملية تقليم لكل قصيص لوحده. طبعا الموضوع متعب جدا، وكان القصيص تقيل جدا ان انا اخده واشيله وادخله جوه البلكونة واعمل له عملية التقليم دي. بس عشان الناس دي حاجة، والحاجة التانية هو كده كده مش محتاج ان انا اعمل له عملية تقليم، هو كده كده مش هيتأثر اصلا بالموضوع. بس إيه المشكلة لما نجدد نمو النبات ونديله حافز ان هو يطلع نموات جديدة ويبقى شكله قوي، ويعني يديله رونق وشكل جديد. وبالذات مع دخول فصل الربيع، اللي هو الفصل او الموسم بتاع النباتات كلها، اللي هو العيد بتاعهم من الاخر، اللي تلاقي كل النباتات العطرية او النباتات المزهرة، هتلاقي ده الفترة بتاعتها اللي بتخلي النبات يطلع زهور بكمية كثيفة وبشكل غير طبيعي، بسبب ان ده العيد بتاعهم، ده الموسم بتاعهم، فبيطلع كل ما عنده عشان فصل الربيع. وطبعا ده مش هيحصل الا لما تعمل لاي نبات عندك عملية التقليم او تقلمه في الفترة دي بالذات، اللي هي بداية دخول فصل الربيع. ولو انت قريب مني او حواليا او جنبي، ممكن تسيب لي حضرتك كومنت بالمكان اللي حضرتك فيه او بالموقعك اللي بتتابعني منه. ولو قدرت ان انا اوفر لحضرتك العقل اللي طلعت من التقليم دي، فانا ما فيش مشكلة. عندي كمية مهولة من عقل قطر الندى، وممكن حضرتك ما فيش مشكلة، شوف حضرتك فين قريب مني، يا ريت تسيب لي كومنت وتسيب لي تعليق بالموقع اللي حضرتك فيه، وانا اجيب لحضرتك حتى لو عايز الكمية كلها ما فيش مشكلة، وانا تحت امرك. وطبعا اهم حاجة ما ننساش، لو حضرتك لسه ما اشتركتش في القناة، يا ريت تشترك في القناة دلوقتي او تعمل سبسكرايب عشان يوصلك كل الفيديوهات اول باول باذن الله ان شاء الله. عشان 90% من الناس اللي بتتابعنا للاسف بيتفرجوا على الفيديوهات وبيطلعوا يجروا، ما حدش بيشترك في القناة. ولو عجبك الفيديو ادعمنا بلايك عشان نستمر ونقدم لك محتوى افضل فافضل فافضل. وزي ما حضرتك شايف طبعا القصيص ده مش زي القصيص اللي فات، يعني ده القصيص التاني، فكمية الكثافة بتاعت قطر الندى في القصيص ضعيفة، مش زي القصيص اللي قبله.
فطبعا انا قلت ان انا استفاد من كام عقلة واحطهم، وانت حضرتك مش هتعمل اي حاجة. هو نبات قطر الندى زي ما حضرتك شايف بتاخد العقلة وتحطها في التربة، ما بتعملش اي حاجة. مش لازم بقى تشيل الاوراق السفلية والكلام ده زي معظم النباتات. ده مش محتاج اي حاجة. حضرتك هتاخد العقلة بس تكون يعني ما فيهاش اي ضرر او فيها اي مشكلة. يعني العقلة نفسها كلها على بعضها لا تقل عن 7 إلى 9 سنتي، وتكون ما فيهاش اي مشاكل. يعني الورقة مظبوطة، العقلة نفسها شكلها كويس، ما فيهاش اي مشكلة. وهتغرسها في التربة. طبعا مش هيحصل اي حاجة، يعني مش هتتعب في اي حاجة. حضرتك هتغرسها بس وهي هتقوم بالواجب، ما تقلقش. وفعلا النبات ده انا عن نفسي من اكتر النباتات اللي بحبها، نبات قطر الندى ده. يعني المميزات ان هو مش متعب خالص في العناية خالص. هو نبات عصاري طبعا، كده كده يتحمل الجفاف لأقصى درجة ممكنة. وهو ما بيحبش المية كتير عشان هو نبات عصاري، فبيتوفر جواه المية. يعني الساق حضرتك لما تمسكها وتكسرها كده هتلاقي جواه اصلا في مية. يعني هو من نوع اللي هو النباتات اللي بتحتفظ بالمية، فبالتالي ان هي ما بتحتاجش ري كتير، وسهل جدا في الاكسار. يعني هو مش متعب وشكله جميل وبيمشي. يعني طول ما انت حضرتك بتديله المساحه وبتوفر له المساحه الكويسه هو بيمشي، ما فيش اي اعتراض وما فيش اي مشاكل خالص. وبيخش في يعني لازم لو حضرتك عندك النبات ده هتفهم انا قصدي ايه، ولو ما عندكش يا ريت تجيبه عشان تفهم برضو انا اقصد ايه. وطبعا هو من النباتات الخارجية اللي بتتحمل أقوى درجة حرارة، ويعني أشعة الشمس ما بيقولش لأ. لكن اوعى تفكر ان حضرتك تجيبه وتحطه جوه البيت، ده مش نبات داخلي ابدا. ده نبات بيحب أشعة الشمس المباشرة، مش بقى ظليلة ولا الكلام ده ولا نص ضوء عالي والكلام ده. لا، هو عايز أشعة شمس مباشرة، وحضرتك هتشوف شكل النبات على حق. وطول ما حضرتك بتعرضه للشمس بطريقة مباشرة كل ما هيديلك اللي حضرتك تحب تشوفه في النبات ده، كزهور بكثافة وكخضار بكثافة. كل اللي حضرتك تحب تشوفه في النبات بتاعك هتلاقيه يتوفر في النبات ده، طول ما حضرتك بتوفر له المناخ والري والتسميد المناسب، اللي هو التسميد اللي بيكون ال NPK اللي احنا عارفينه واللي الناس كلها بتستخدمه. وده افضل سماد ممكن تستخدمه لكل النباتات، ومفهوش اي ضرر لجميع النباتات. وهو يحتوي على 3 عناصر مفيدين جدا لنمو وتغذية وتقوية اي نبات. وطبعا التسميد بيكون كل 15 يوم، او يعني يفضل ان تخليه كل 30 يوم، مفيش مشكلة. بس انا بفضل الصراحة ان هو كل 30 يوم افضل، عشان تخلي الجذور ان هي يعني تخلي بين كل فترة تسميد وتسميد على الاقل رية مشبعة من المية، عشان تغسل التربة وتخلي الجذور ان هي تتنفس وما تعتمدش على الكيماوي على طول. واحب اعرف حضرتك وافكر حضرتك ان صندوق الوصف فيه كل الفيديوهات اللي ممكن تكون حضرتك لسه ما شفتهاش عندنا في القناة. هتلاقي كل الفيديوهات اللي تهمك في الزراعة المنزلية والزراعة في البلكونة. واحب اعرف حضرتك ملحوظة مهمة جدا جدا جدا، ان النبات ده بيحتوي على مركب اسمه اوكسيلات الكالسيوم. المركب ده خطير جدا وسام. يعني النبات ده لو حضرتك حبيت ان عندك اطفال او كده او عيال صغيرة وحب ان هم يمضغوا او ياكلوا الورق بتاع النبات قطر الندى، ممكن يحصل لهم نوع من الخرس المؤقت، وهيفقد القدرة على الكلام لعدة ساعات، وممكن توصل لعدة أيام. فنصيحة ابعد الورق ده أو الزهور أو أي حاجة تخص النبات ده عن الأطفال، عشان يعني تجنبا للكلام ده. والنبات ده سام، فياريت أي نبات حضرتك ما تقربوش للأطفال تجنبا لوجع الدماغ. حبيت بس أعرف حضرتك عشان تاخد بالك بس. وكده أنا وصلت للقصيص الخامس. القصيص الخامس بعد عناء ومشقة رهيبة الصراحة ان انا اعمل لهم عملية التقليم دي واظبط الاسس كلها زي ما حضرتك شايف. وطبعا القصيص ده برضو نفس القصيص اللي اتكلمت عنه من شوية، فقير. تحس ان يعني في اغلبه
اغلبه كده تحس ان هو ميت، فطبعا الخضار حتى فيه قليل. فحبيت ان انا برضو استفاد بالعقل اللي انا قطعتها واحطها مرة تانية في القصيص، بحيث ان هو ايه يشد حيله كده ويظبط معايا في فترة الربيع. وطبعا العقلة ما ننساش، بص حضرتك قد كف الايد كده، يعني حوالي 7 أو 6 سنتي، ممكن لو وصلنا ل9 مفيش مشكلة. عقلة بس، عقلة حلوة كده ظريفة، وتكون شد حيلها وتغرزها في التربة فورا. طبعا هترش بالبخاخ. وكده انا خلصت الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.